مسولف لكم اياها. اكو سايق كل ما يجيب الناس يسب بيه. فد يوم اني احب اصعد تاكسي، يعني صعدت وياه، تعمدت ادور عليه، صعدت وياه، قلت له وديني لفلان مكان، ما وداني، اكلنا انا وياه مشينا، قلت له اريدك توديني اكو شركة هنا اسمها الشركة العربية، بلكن توديني لابو علي الشيباني. قال هذا الدجال بهيجي يجي. إيه. وصلني للبيت، شلت له 100 دولار اعطيته، هو لازم اعطيه ايش كثر؟ لازم اعطيه 10 دولارات وغلاوتكم. مرة ثانية عندي رقم خابرته بعد 3 ايام، هم فراني وامشي ما عندي شغل، اخلص من الشغل خلنا نروح الى 10 ايام، قلت ودي لابو علي، قال يجي، قلت له يلا اريد خاف انا احتاجك، اريد اوديك على مكتبي، مكتبي مو بالشركة، ان شاء الله يليق بقدركم. شي شاف هذا ناس ودنيا ودكاترة، مشيت قاعد. ثم جيبوا له شاي، جاب لي شاي. قلت لهم طلع برنامج، انا مؤقت طلع برنامج ابو علي. قلت له هذا ياهو؟ قال له هذا انت. قلت له هذا الدجال اللي تلعنه، اللي كان يعطيك فلوس يومية، شو لقيت بيه؟ فد يوم من الايام لؤي حقي يسولف لي، يقول كنت انا امشي ويا صدام ويا عبود، اسمعوا يا عراقيين. يقول انا طلعت من الصبح واذا عجوز، يقول كنت اني هو ابن صدام المدلل، شلون عدي؟ شلون قصي؟ يقول واذا اكو مرة اجت تشلبت بالسيارة مالتي، خاله شو تردين؟ قالت لي خاله ودوني عليك، يقول من اهل العمارة. جئتك وانا بوجه الله، قالت له ابني راح ينعدم بعد اسبوع وما يقدر صدام غيرك. يقول انا بعد ساعة جيت لقيت صدام ينتظرني، يقول انا كاتب له قصيدة يومية وياه هو مكتبه لؤي. هاي اللي ما تعرفها الناس انا اعرف، ترى قضايا ما يعرفها، اعرف حتى القتال شلون احتلت بغداد، ما حد يعرفها غير انا واثنين، رغم انا كنت بالمعارضه، بس اللي وياه اللي التقى البرقيه يعني اعرف تفاصيل ما يعرفها حدا والله. واذا اجيت لصدام قال لي اكل، يقول على الفطور قاعدين، قريت القصيدة وهاي. قال لي شو تريد؟ قلت له اكو مرة لا تفشلني، يحكي وياه هيك، هو عنده ميانه كلش وياه، حتى اخر يوم يتمشى هو وياه قال له راح يكمشوني ويعدموني. قال لي اؤمر شو تريد؟ قلت له هاي المرة ابنها ينعدم باكر، واريد تخليه ل 20 سنة مؤبد، والله كريم من ال 20 سنة. قال له انت اكرم مني، يطلق سراحه، تفضل روح طلعه. يقول اني بعد ما لحقت ورقة من صدام، قصقوصه، مو مثل قصقوصتنا هسه، هسه قصقصتنا للقتل مو لاطلاق السراح. انا ما امجد بواحد، بس شوفوا القائد شلون اللي عنده كلمة يكون عنده كلمة. رحت قلت لهم هاي الى ابو غريب، خابروا الرئاسة قالوا اي صحيح. جبت حطيته بالسيارة، وين امك؟ وديته دقيت هذا ابني.